Hello, وينكم شنو احوالكم؟ J'espère que vous allez bien. J'espère que tout le monde va bien surtout في الوقت هذا. الناس الكل ماهمش في ال mood، الناس الكل متقلقين، الناس الكل مش في حالها sur انستغرام وفي الدنيا معناها وكل en général باللي قاعد يصير في غزة. باش نحكي كلمتين rapidement. J'ai pas envie de m'étaler sur le sujet برشا خاطر je trouve que c'est très très personnel. صحيح احنا les influenceurs, en général, on partage beaucoup de moments de notre vie, mais مش معناها راهو نتوما معانا ولا. Bon, انا je vais parler باسمي انا، مانيش نحكي باسم الناس الكل, mais c'est réellement ça pour la plupart. مش معناها نتوما معانا في ديارنا، مش معناها نتوما تعرفوا شنو نخمو, nos principes, nos valeurs, etc. Donc je vais parler en mon nom, personnellement, très très personnellement. نهار le 26 mai, le 26, le 27 mai, le 27 mai, انا نهارتها مانيش في تونس. De un, بربي لا تقولوا لي شبيك tu te justifies والكل، خاطر je le fais jamais, donc j'ai envie de le dire. المره هذه قلت لكم نهارتها نهار كامل j'étais déconnectée, ما عنديش les news, donc j'étais concentrée à 1000% مع ال shooting وكملنا مخرة على الاخر من بنزرت سقت حاسيلو لتونس معناها aller-retour، وفي الليل معناها وانا في الليل ما نراش مليح وكل، donc حاسيلو تعب fois deux. وصلت ل 11، كان ل 11 تاع الليل للدار، donc دخلت genre دوشت كل ورقدت directement. والحاجات اللي صورتهم قبلها بنهار ولا قبلها بنهارين, j'avais décidé de les poster le lendemain. Donc الصباح قمت كيف كيف، j'avais pas ouvert Instagram, juste حليت حطيت les stories وخرجت، فهمتوا؟ Donc كيف كيف نهار كامل j'avais pas 3G، مانيش حاله، donc حطيتهم الصباح، خرجت عديت نهاري وكل. بعد في الليل كي روحت حليت les messages، نلقاكم تقولوا لي صار شبيك تهبط هكا، و j'ai eu deux trois messages نتاع شبيك تهبط لنا توا مش وقت وكل. قلت شبيهم يا اخي، فاش يحكيو؟ كي نقول لكم يا جماعه j'étais déconnectée بالرسمي. قعدت باهتة، قلت شبيهم يا اخي ماتاك، alors que معناتها j'ai l'habitude, je partage شنو قاعد يصير في فلسطين et en même temps je partage معناها خدمتي و ma vie quotidienne, et cetera. معناتها انا قعدت باهتة، قلت شبيهم يا اخي. وقتها انا دخلت تلفت، انا من الاول تلفت، قلت بالك شي ما نعرفش شبيهم معناها ils sont pas bien dans leur tête معناها وكل. تلفت و j'ai même pas répondu aux messages. دخلت حاسيلو sur انستغرام، انا ندور ورا في كل مره في les news, les enfants. J'étais choquée يا جماعة، والله والله j'étais choquée, choquée, choquée. ونلقى نهارتها وقتها عايشه بعثت لي message sur واتساب، قالت لي ساره راهو هابط على غزه، راهو قاعد يصير هكا هكا هكا. J'avais même pas vu son message, j'avais même pas vu son message tellement j'étais نهارتها ها باش نحط لكم d'ailleurs capture، خاطر نهارتها كنت بالرسمي à fond dans le shoot، ما حليتش تليفوني معناها اصلا، فما des moments ما عنديش réseau اصلا. وقتها ça y est، حصل ما في الصدور، ستوريات يعملوا 24 ساعه كهو معناها. Donc bien sûr, à partir من وقتها j'ai stoppé totalement mon activité sur انستغرام. قعدت نهبط لكم كان حاجات على فلسطين وكل وعلى غزه معناها وكل، وكهو كهو. توا اليوم j'ai décidé هكا باش بسياسه بسياسه نرجع نحكي معكم شويه، خاطر je pense que la plupart d'entre vous ne comprennent pas encore et ne veulent pas accepter surtout que sur Instagram, oui, je suis dans le partage. Oui, je le fais avec grand plaisir. Peut-être il y a d'autres personnes qui le font juste للخدمة. Très personnellement, je le fais خاطر j'adore faire ça, j'adore partager ma vie, ce que je fais dans mon quotidien, le make-up, ma passion, الحاجات هذوكم الكل avec vous. Mais aussi, c'est mon travail. الحاجة هذه حد ما يحب يقبلها. حاجة هذه في تونس بركة حد ما يحب يقبلها. فسروا لي علاش في تونس بركة ما تحبوش تقبلوها؟ إذا نحب نفهمها. انتوما تتخيلوا كي تجي collab direct نقول اي OK، تخيلوا direct direct تفقدي من collab تجيني انا. كان جيت نقبل كل collab كل يوم نحط لكم ستوريات، 30 story collab كل يوم. Mais لا، je n'ai pas que انستغرام dans ma vie. دي حاجه الاولى. انستغرام c'est ma passion، من نهار اللي نحب نوقفها ماهيش باش توقف الدنيا بالنسبه ليا، ماهيش باش توقف حتى ربع طرف. راهو انا en parallèle راني نقرا، قرايتي c'est ma priorité كيما برشا فيكم. انستغرام c'est secondaire pour moi. من الاخر انستغرام قلت لكم راني نعمل فيها على الجو، خاطر j'adore partager وماهيش كاين فلوس. حطي لكم oui خدمه، oui خدمتي، mais ماهيش mon activité principale. نقرا وعندي ma marque de maillots de bain, ça c'est mes priorités dans la vie. انستغرام كان غدوه يوقف انا مانيش باش نقول وشنيا وشنو باش نعمل في حياتي انا تو. لا لا، عندي قرايتي، نكمل قرايتي ونخدم نهار اخر. حطوها في مخاخكم هذا. قلت لكم الحمد لله يا ربي, j'ai mes parents, j'ai ma vie. Même انستغرام راهو ماهيش باش توقف لي حياتي, راكي تبلوكيني, راهو افهموها الحاجه هذه. Oui, c'est mon travail, mais غدوه انستغرام يقف, مانيش باش نهبل انا, مانيش باش نهبل. ال compte هذا يطير, نعمل غيره. مانيش قاعده vraiment محتاجه ونقول يا ربي كان انا غدوه ما عادش نربح فلوس sur انستغرام شنو باش نعمل. لا لا, زدت صغيره الحمد لله, j'ai ma marque, j'ai mon business, j'ai ma marque. عندي قرايتي كي نكمل باش نخدم بها كيما اي عبد عادي. راني عبده عاديه كيفي كيفكم, تقراو باش تخدموا وخدمتوا خاطركم قريتوا. معناتها انا je suis pareille que vous. انت العباد اللي تبع فيا كيفي كيفكم, معناها بالرسمي كيفي كيفكم. Donc vous venez, vous m'attaquez, انا تخيلوا ça va m'atteindre? بالرسمي, vous pensez que ça va m'atteindre? شنو تحبني نقول لكم؟ إذا لقيتوها فرصة عمركم باش تعفسوا على les influenceurs من الاخر, من الاخر, فرصة عمركم باش تعفسوا على les influenceurs من غير حتى سباب. معناتها انا توا كي نحكي معاكم, ريت نحكي عندي ساعه, كي لقيتو كواترو غادي معلق فيه كوكا كولا, راكم توا جيتوني سيبتوا لان نحكي فيه وراكم مركزين مع الكواترو هذاك وعملوا capture enregistrement ودار شنو هبطوني اغزر ساره فيش تحكي و le culot مهبطه كواترو كوكا كولا. يا اخي sérieux, يا اخي بجاتكم معناها, بجاتكم معناها. يا اخي انت معناتها انا توا يا اخي vous pensez معناها حتى كان عبد يا رسول الله يلبس توا انا ماريولي هذا زارا par exemple, هذا ماهوش زارا, نعرفكم شتوح, هذايا كانوا زارا. يا اخي بالله سامحوني, يا اخي ما عمري جيت من زارا قبل. الحوايج من زارا نطيشهم? Juste فسروا لي شنو نعمل انا المريول هذايا زارا, نحرقوه? شنو نعمل؟ الفايده كي بعد ما عادش تشري. حتى كي تمشي تعمل دوره في زارا وتخرج من غير ما تشري, راك قاعد تطبق في راكم تطبقوا فيه ال boycott. مش خاطر كي تدخل تعفصها البلاصه هذيك معناها. ليه ليه ليه؟ الفايده كي ما تشريش, كي ما تحطش فلوس, هذيك هي الفايده. كي انت ما تشريش, كي خديتها ما نعرفش انا من الفريب ولا حاجه قديمه وكل زاده, هذيك راهو طبق في ال boycott. المفيد كي ما تعاودش تشري tant que t'es au courant. كان انت توا عرفت الحاجه هذيك boycott وتشريها توا, ماكش تطبق في ال boycott. لكن شريتها قبل ومازالت عندك, شنو نعملوا؟ نطيشوها؟ ما نجموش. تعرفوا قدام الحاجة عندي أنا, عندي هنايا هيا تبع ال boycott, كل ألف حاجة راني عندي هوني تبع ال boycott. هيا عندي هذه زاد تبع ال boycott, كل شيء. Mais هذوما حاجات قدم قدم, شنو نعمل؟ نطيشهم؟ شنو نعمل؟ ساعات حتى من غير ما نقصد نبدا نوري فيكم في حاجات وانا نحضر في روح حاجات قدم. شنو نعمل لهم؟ نطيشهم؟ نطيشهم؟ علاش باش نطيشهم؟ خليهم يوفيو, ما عادش نشريهم. اذا فسروها لي انا فسروها لي كيفاش تخموا. ها والله العظيم عندي مليار حاجه تبع ال boycott في ال coiffeuse, مليار. يا جماعه, ريد بول période de révision, ما نصورها لكمش كل يوم, كل ما نعمل لكم في des crash tests على نوع ريد بول جديد. débile ياسر, نحب نهبط لكم ريد بول وانا نعرفها boycott. والله لا في بالي بها boycott, اقسم بالله, والله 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 والنعمه اللي في بالي بها اللي هي boycott. البارح بركه مع صاحبتي, عندي صاحبتي à fond à fond pour la cause, بالرسمي على الاخر, نهار طول وانا نقول لها ابعث لي كي عندك حاجات, وكنت بالرسمي à fond pour la cause. قلت لها في بالك؟ قالت لي في بالك ريد بول طلعت boycott؟ خاطرها هي vraiment addict ريد بول كل يوم. هي قلت لها مازلت كي سمعت بها الفاز. قلت لها باش تعمل انت توا؟ معناها خاطر بالرسمي ريد بول تكونسوميها كل يوم. معناها صدقوني يا جماعه, راه فما حاجات ما في بالكش بيهم, même pas تعطيهم فيهم اللي هما تاعين ال boycott. كيكو يا جماعة ماهيش boycott, راكم ديما شادين لي كيكو. كيكو ماهيش boycott, الكلنا قلنا لكم اعملوا des recherches, راهي ماهيش boycott. مولاها طلياني, مولاها طلياني, ما عنده حتى علاقة, حتى علاقة. نعرف كيكو كي تراوها تحسوها boycott, mais والله لا هي boycott. ادخلوا اعملوا, رانا قلناها 200 مره, رانا نعاودوا فيها في كل story. علاش انا كل ما نجي نوريكم حاجه على كيكو لازمكم تمرجوني؟ علاش علاش علاش؟ كرهتوني فيه الانستغرام. بالرسمي راني كرهته, راني جيت ملي بديت انستغرام والله لنهار قاعده لنهار حسيت اللي نحس فيه توا par rapport à vous. بالرسمي لنهار ترى فيا je suis beaucoup moins présente sur انستغرام ال période الاخرى. الكل تقول لي شبيك شبيك ما عادش active. كرهتو الانستغرام, كرهتو. كي نقول لكم c'est pas mon activité principale, مانيش نكذب عليكم. راني كي نفد نبعد, كي تنرفزوني نبعد, كي ندير حاجه تقلقني نبعد. فما حتى شيء اهم من راحه بالي, فما حتى شيء حتى شيء حتى شيء حتى شيء في الدنيا هذه اهم من راحه بالي. افهموها الحكايه هذه وحطوها في مخاخكم. انا كي نجي نحكي لكم على كيكو قولوا لي لو كيكو دار شنو دار شنو، انا نفد انا نفد انا نفد نفد, مش normal ونتنرفز, مش normal. خاطرني فسرت وعاودت ومش كاينين الناس الكل يخدموا مع كيكو فسروا وعاودوا 100 مره. علاش توحلوا يا؟ خويا جيبوا لي source fiable، جيبوا لي source fiable. نهار اللي تتكلموا جيبوا لي source fiable، ما عادش تحكيو هكاكا، ما عادش تحكيو. Je suis راني très ouverte. قداه من مره نهبط حاجه على غير قصد يقولوا لي boycott، نفيق بها نمشي نفسخ story ولا الحاجه هذيك ما عادش نعملها ولا ما عادش نشريها وكل خاطر je sais pas, je n'étais pas au courant. Après ما سهلها الدنيا، تجي تهبط وتعمل وكل بعد تقول اه ما في باليش. Je sais, c'est très très facile, mais لي بالحق لازمكم تفهموا فما حاجات بالرسمي ما في باليش بهم. هاو توا الايامات جاتني une collab avec une marque que j'adore، باهية على الاخر، نحبها على الاخر. في اخر دقيقه نهارتها والله j'avais des stories، نهارتها قلت بلي ندخل خاطر نحس فيها ان الحكايه، دخلت هكايا نلقاها boycott. والله كلمتهم الوقت، قلت لهم لي راهو désolée, je vais pas le faire. نهارتها عندي ستوريت نهارتها باش نعملهم، قلت لهم لي، j'avais les produits à la maison, j'avais tout، قلت لهم لي خاطر طلعت boycott. معناها هذه الكل ما تعرفوش نتوما، راكم vous êtes libre de vous désabonner et de me suivre. زوز زوز، انا ال communauté نتاعي الصحاح الصحاح، العباد اللي تبعوا فيا عندهم برشا وسنين الله من قبل ما حتى نولي نحكي sur Instagram, me connaissent très très bien. وانا ما حاجتي كان بالجماعه هذوكم، ما حاجتي كان بالجماعه هذوكم اللي يعرفوني على شنو نمشي وعلى شنو نجي. وقلت لكم déjà, je ne suis pas là pour les dramas ولا حكايات ما نحبهمش. نهار انا باش تجي تسمع عليا حاجه ونهبطوني على تيك توك ولا الاخرى قالت عليا ولا الاخر قال عليا وباش تولي حكايات على انستغرام، هذوكم الكل راني ما نكرههم في الدم وما نحبش كل الفازات هذوكم الكل والكلاشات وكل الحكايات على انستغرام. ما ندخلش تحت السقف هذا، عمري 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 لاني باش ندخل تحت السقف هذا. حطوها في مخاخكم، حكيوا للصباح، بلوكيوني للصباح، خرجوا على اشاعات الصباح للنهار باش تراوني نجي نخرج ونحكي معاكم ونقول لكم. توا نحب انا juste je clarifie quelque chose. قلت لكم اي غلط في حاجات عملتهم صح que j'aurais pas dû faire, oui, mais y a pas si longtemps que ça, j'ai refusé une collab نهارتها. Mais انا مانيش مطلوبه باش كل مره نجيكم ونقول لكم راني الحاجه هذيك قبلتها، الحاجه هذيك ما قبلتهاش. نجيكم نقول لكم اه هذيا والله ما عملتهاش وهذيا الحاجه هذيا والله عملتها. لا، مانيش باش نقعد نحكي لكم، هذه حاجه بيني وبين روحي انا. Ce que je veux partager avec vous حاجه تخصني انا. من بعد انت تعجبك ولا ما يعجبكش ال contenu، كان ما يعجبكش désabonne-toi. علاش تقعد تكسر في راسك وتبعث لي في message خايب؟ علاش تكسر في راسك؟ برسمي de l'énergie perdue, de l'énergie perdue. وتسخال انت كي تبعث لي ال message هذاك باش تبدل حاجه، شنو باش يبدل عندك وشنو باش يبدل عندي؟ Je suis pas consciente? Est-ce que قولي je suis pas consciente؟ ماناش عايشين في نفس العالم؟ مانيش عندنا les mêmes news على ال feed نتاعنا؟ قولي قاعدين نعيشوا في نفس العالم راهو. Oui, مع بعضنا الكلنا. Donc يعيشكم سيبوا les influenceurs، خليهم يخدموا على رواحهم، خليهم يعيشوا، راهم ما فماش كانوا هما. المشكله ماهيش les influenceurs، علاش واحلين معانا؟ راهو قلت التربيه اللي قاعده نشوفها راهو ماهيش عاديه، ماهيش عاديه. وين متربين؟ وين كان مخبي الشيء هذا؟ راكم تشجعوا في بعضكم على الخايب. فيقوا فيقوا. كي عبد يعمل capture d'écran ويقول راني سبيت فلان وفلتين، راكم الكلكم في les commentaires bravo bravo. يا اخي normal، يا اخي normal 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 تفرحوا. والاخر كي راك اه c'est pas grave, donc هو كان سب donc عادي، ميسالش، نجم حتى انا نسب. Donc حاجه باهيه كي تسب العبد، حاجه باهيه كي تطيح القدر، حاجه باهيه كي تقول كلام يوجع، donc يمشي يعمل كيفو. ليه والله مصدومه، بالرسمي مصدومه وين وصلنا sur Instagram. راهو la haine que vous avez في les influenceurs حاجه تضحك، حاجه تضحك. Bref يا جماعه، لازمكم تفهموا زاده حاجه، اخر حاجه باش نقول لكم، اللي راهو فما عباد عندهم des engagements professionnels. معناتها انا كي نجي نهبط لكم توا ولا غدوه، bien sûr on peut décaler. انا قداش من حاجه je l'ai décalée، توا مانيش قاعده نهبط لكم في شيء خاطر c'est pas le moment, mais quand même راهو لازم تفهموا راهو فما حاجات qui sont prévues depuis très longtemps, très très longtemps، بالرسمي très longtemps, des engagements تعاملوا معناها من قبل، يبداو معناتها prévus من قبل حتى بعام. معناها حاجات انا نتفاهم فيهم، عندي rendez-vous كل professionnel، نتفاهم على حاجه مثلا في سبتمبر، في اكتوبر، تلقاك انت مصحح déjà contrat، عندك des engagements professionnels اني ما تنجمش تبطلهم. فهمتوا يا جماعه؟ بربي افهموا الحاجه هذه واقبلوا اللي انستغرام راهو خدمه زاده، واللي كيما عبد يمشي الصباح يمشي للبنكه للبيرو نتاعو يخدم على روحه، انا كيف كيف. افهموها الحكايه هذه واقبلوها، يعيشكم اقبلوها. راهو بالرسمي la haine اللي قاعده تصير ال période هذه على les influenceurs راهي ما تجيش وغلطه complètement. انا c'est une occasion en or بالنسبه لي، اللي عندي communauté كبيره برشا، كي نهبط حاجه على فلسطين تنجم تترى البرشا عباد، je peux influencer كان حتى نعمل 1%, même pas. كان عبد واحد واحد يكون ما يهموش ولا يهمو post من عندي انا، c'est bon. الحمد لله يا ربي، كان عبد واحد. عندي communauté كبيرة وتحبني والحمد لله يا ربي. ما نحكيش على العباد الخايبين هذوك، خاطر مخلط شوية الانستغرام تاعي ال période الاخرى تخلط. نحكيش على العباد هذوك، نحكي على العباد اللي تحبني. كان عندي انا واحد بركه، c'est bon، je l'ai influencé ولا معناه il soutient la cause، بالنسبة ليا الحمد لله يا ربي. تحب تبلوكيني، انا مانيش نهبط على خاطركم ولا خاطر تقولوا لي شبيك ما تهبطش. ليه نهبط؟ علاش؟ انا وقفت قبل ما حدش هبط، راني je continuais à poster ma journée، الخدمة نتاعي، et en même temps نهبط على فلسطين. ما عمري ما وقفت يا جماعه، خاطر قلت لكم هذيك خدمتي. Mais كي نهبط حاجة راني نهبط فيها على روحي، مش خاطر انتم قلتوا لي. نهبط فيها خاطر je sais que je peux faire une différence. نعرف اللي ال post كي باش نهبطو باش يمس برشا عباد، نعرف. وما تقولوش زايد، خاطر فما برشا عباد تقول زايد باش نهبط وكل. هاني قاعدة نشوف العباد الكل لازمها تهبط، خاطر ريتو كي تهبط و tu slides في les stories وكل، ترى برشا عباد مهبطه، ça crée une différence، ça crée une différence. راهو بالرسمي راهو l'union fait la force. خلينا الكلنا soudés، خلينا الكلنا مع بعضنا. راهو c'est pas la haine اللي باش تزيد تقدمنا. ماهيش كي تجي تسب فلان وفلتان راك باش تقدم، ماهيش باش تصير معجزه كي انت تسب عبد، ما هو باش يتبدل حتى شيء. حطوها في مخاخكم، كونوا ذكيين وخليوا معناها العباد تخدم على رواحها، و en même temps نهبطوا على فلسطين. ما عمرنا نمشي نوقفوا، خاطر هذيا c'est une cause qui touche tout le monde، tout le monde، tout le monde، tout le monde. الانستغرام تاعي الحمد لله يا ربي مخلط فيه التوانسه، فرنسيس، anglais، برسمي مخلط. الانستغرام نتاعي مخلط بالقدا. كي انا نهبط نفرح اللي قاعدة نمس في برشا عباد وكهو. ما عندي ما نقول، لازمني نخرج.